اريد اختبر قدرتك بالانجليزي. هذني المعاكسات شنو معناهن؟ يبا متعود على سوالفك انا، يلا تعال. Happy سعيد، unhappy. Unhappy يعني جهال يعرفوها هاي، غير سعيد. اعطينا شيء جديد. ليش؟ مسبوقة ب un، و un تعكس الكلمه. بطل، عافية. زين، شوف لي هاي ravel. To ravel something يعني تكشف الغطاء عن فد شيء معين. Unravel. يعني يستر فد شيء، ستره. ووقعت باول فخ يا اللي مسوي نفسك فهيمه بالانجليزي. هي ravel نفسها unravel، يكشف. مين جبتها مال يستر؟ مين؟ هي غير مسبوقة ب un، وال un تنفي، حكينا بيها. شلون صارت هيك؟ فهمني. هذا السؤال اذا عرفت اجابته حياتك راح تكون مهددة بالخطر. غلس احسن لك. تمام استاذ، صار، ماكو مشكله. و believable. يعني سالفة تصدق، بنادم يصدقها، believable. و unbelievable. حسب المنطق مال حضرتك استاذ ماكو فرق، نفس المعنى مال believable، ال un ما سوت شيء. Unbelievable يعني شيء لا يمكن تصديقه، مسبوقة ب un يعني ده تنفي. انت عقلك وين؟ خاب شنو الاختلافيه هاي؟ زين تعال، هاي شنو؟ هاي loosen واللي تعني يرخي. و unloosen يا بطل. يشد. بس هذا شلون وياه؟ يابا loosen و unloosen نفس المعنى تقريبا، بس انت وجهك مو مال انجليزي.